السلام عليكم. عليكم. الله يساعدك يا حبيبي. حبيبي. شلون صحتك؟ اريد موبايل مرتب مثل وجهك. اي والله. والله وجهك تهسف. لا لا، حشاك، موبايل زين بدون قلبك. شوف حسبك ليك. الله شاهد، دزون عليك وجايك من البيت اخذ، ترى موبايل زين فدوى قلبك. شوف موبايل مال تعزيله. اي والله فدوى. هذا Galaxy. لا، شنو هذا؟ هذا اشتريته ذيك، هذا اشتريته ذيك المرة يومين دعم ابوي. لا لا، فدوى قلبك. عرفته مو شيء. اي والله فدوى قلبك، موبايل زين فدوى. هذا كبير. هذا بيه هذا جهاز كبير. ايش قد عمره؟ العفو، ايش قد سعره؟ 508، ذاك 64. اخوك دير بالك عليه، اخوك شهيد بالحشد، دير بالك عليه. ها؟ اسمك شهيد؟ لا، اسمه شهيد. اي لا، اسمه شهيد حبيبي. دير بالك عليه، ايش قد نهايته؟ 550 مال تعزيل. دير بالك عليه، ودعتك اربع جهاز وابو الايجار صار مرتين يجي عليه كان طالع، دير بالك عليه. ومضيع بوجهي. قابل لازم السحبه. لا، سحبه العصر؟ لا، بالك عليه. دير بالك عليه بعد. ما في والله. شراي عمي، وما اطلع منه الا وانا شراي، فدير بالك عليه. اخذ حلل واخذ. لا، هو شنو مختبر اني شنو؟ لا، هذا بيش زين، عوفك من هذا. هذا 25. هذا بيش؟ هذا استوني ماخذه. بيش؟ احسب لك اياه ب 300. لا لا، عوفك، غالي غالي. هذا بيش؟ انا شراي، انا شراي، انا ما اطلع منه الا وانا اشتري اليوم، ولا اشتري. بيش هذا؟ ب 100. لا. جاي اعطيك اسعار نهائيه. مو هذا يا اخي، شكله مو مال 100 هذا. هذا خلي بيه كارت بسرعه يخلص عمي، غيره غيره في دور قلبه. لا لا لا، شنطي دوختني. هذا بيش؟ 55. هذا بيش؟ هذا؟ ايه. هذا 5. انت لا تدوخني، في دور لك لا. وانا دخل ترى. هذا بيش؟ هذا؟ هذا ضد المي. ضد سوري، ضد هذا السباح، انا غطاس تطير واحد فدوى قلبك هذا من هذا. بيش هذا؟ هذا راح ادوخك. هذا مستخدم ربع ساعة. ايه. اخذ صديقي سلمت. خوش. تزوجته. خوش. رزلته وجه. هو ما رجع تو راس الله عليك. لا والله. هو الجهاز ما بيشي، بس هو جاي مكشوف. هذا بيش؟ هذا 400 احسب لك اياه. لا، هذا بيش؟ هذا 200. هذا بيش؟ انا دوختك يا ولدك تدوخ اليوم. بيش هذا؟ 100. يا عمي، انت اسعارك كلش غاليه. كلش غاليه، كلش غاليه. اعطيني كارتات شو ولا تدور. كارتات؟ اي والله. اليوم.